السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. فيديو جديد في قناة تمبرادوس. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على طائر الحسون، صدمة طائر الحسون هكا هكا غنسميها، حيت الخوت هذا الفيديو انا راه طالع ليا الدم. اعز طائر عندي اللي هو الحسون دخل ليا في صدمة من بعد واحد الهجوم ديال واحد الطائر جارح اللي هو بوعميره، وكل واحد شنو كيسميه، ما عرفتش شنو كتسميوه نتوما في الجزائر. بالنسبة للدراري الجزائر تحياتي لكم، وحنا خاوه خاوه. اكتشفت واحد القضية في هذه القناة باللي تقريبا 70% ديال الدراري داخلين عندي من الجزائر، وتحياتي من سلا من المغرب لخوتي الجزائر. كما قلت لكم الخوت، اليوم راني كاعي وغاضني هذا الحسون، والله الا غاضني، يعني طير ليا الشهية، ما قدرتش نتعشى هاد الليلة هادي. غير جيت وبان ليا مدهشر، يعني كل واحد كيعرف الطائر ديالو. هاد الهضرة ما غيفهموها غير الدراري المولعيه. فجيت تيبان لي الطائر ماشي هو هذاك، يعني الطائر شي حاجة ماشي هي هذيك. سولت الدار قالوا لي راه جا واحد الطائر دخل البانكونه اللي عندي السطح وهجم على الاقفاص، ومع عندي les canaris والاخر ما كتجي الدقة غير في هاد الحسون مسكين اللي بان ليا شي الريش طايح في القفص. ها هو كما كتشوفوا الدراري، ها الريش طاح منه. ها نتوما الدراري، هذه هي الفقصه الدراري، اقسم بالله طاير عزيز عليك، يعني كيولعك وديما نشيط. وشو الدراري، والله ما مولف اللي يدير هاد الجلسة هادي. ها نتوما الدراري كما كتشوفوا، شوف مسكين كيفاش حزين. مسكينه مولف غير كيدير الدورات ويشطح، ولقيت هاد الريش طايح. ها نتوما الدراري، لهذا الدراري حضيو الطيوره ديالكم من طائر الباز او بوعميره، راه الصراحة الا ما قتلوش غادي يخليه لك مخلوع. انا على ما اظن غيبقى شي شهر بحال هكا ما يغرش، والله اعلم. تواصلت مع شي دراري ومع شي ناس كبار عندهم تجربه في تربيه الحسون، ونصحوني بهاد القضية هادي، نصحوني بالعسل الحر جاب الله راه عندي، ونصحوني بالنعناع. انا ما عنديش النعناع، ولكن غادي ندير اللويزه. اللويزه كنديرها لولدي في الرضاعة ملي كيكون مستريس وما باغيش ينعس وكينعس. غنجربها ان شاء الله ورد عليكم. بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا باش نتقاسموا الحزن. والله يا خوتي لا بقى فيه وحق الله، عنده واحد الضربة صغيرة هنا في هذا الجنح هذا، واحد قيله واش هرب ليا، ما فهمتش انا كيفاش ما قتلوش، ما فهمتش. المهم الدراري انا غادي نجرب هاد التجربة هذه، وان شاء الله من بعد سيمانه غادي نرد عليكم نشوفوا الطائر واش رجع يغرد ولا غيبقى ساكت بحال هكا الدراري، حيت راه ما مولفش لهاد الدراري، مولف لي غير كنحطو حدايا كيبدا يطلق هذاك التعاوق ديالو، التعاوق والتزاوق كما كنقولوا. دابا نتوما الدراري وما بقاش عاقل انت، ولا كي راك تندير ليه بحال هكا تيبقى يجي يهاجمني. دابا انت لا ولا الدراري تشافى ليا الطير ديالي، ايوا رجع كما كان. والله الدراري الا غاضني الطائر اقسم بالله. انتما كما كتشوفوا، وحتى العين الدراري حق، اقسم بالله تا عين الحق. درت لي واحد الفيديوهات زوينين هو كيغرد والاخر، ووريتهم شي دراري وما نعرفتش، قدر الله ما شاء فعل. هذا ما كان اخوتي، دعوا لي الطائر ديالي يتشافى. انا دابا غادي انا حطيت لي واحد شوية ديال التفاح، غادي نتهلا في هاد السيمانة هادي. وقولوا ونصحوني الدراري بالدوش، قالوا يا نهار يه نهار لا، حيت راه كيرجع ينبت الريش. ونصحوني حتى بواحد الزريعه، والله ما عرفتش على سميتها، قالوا لي كيعطي واحد تيزيت الريش باش يطلع بواحد الجمالية. من بعد غادي نشاركها معكم باش انا نتفكرها. وهذا ما كان الدراري. يلا خوت عشاق الحسون، عشاق طائر الكناري الموزايك، خلوا لي واحد like في هذا الفيديو واشتراك قناة تمبرادوس خليل. هذا ما كان، وخليكم مع الطريقة ديال التحضير ديال هذه الوصفة هذه، ودعيو لي اخوت بالشفاء ان شاء الله. دعيو لي. الى فيديو قادم ان شاء الله. الطريقة الدراري هي هذه، كتجيبوا واحد المشربيه ها هي، وكتجيبوا من الاحسن العسل يكون حر، الا كان هذاك العسل ديال المصنع ما ديروش. نجيبوا واحد جوج قطرات ولا ثلاثة صافي. واحد جوج ثلاثة صافي، بارك الدراري. زيد وحدة، بارك. هادشي اللي بقى ناكلوه. كما قلنا العسل ها هو. ومن الاحسن الدراري ديروا النعناع، انا راه ما لقيتش النعناع، غادي نستعن باللويزه، ولا الريحة فيها كتشهي. غندير بحال غير هادي بارك، ورقة من اللويزه هاك. هذه الدراري هي الوصفة ديالنا، اللويزه وشوية ديال العسل. خلطوا داكشي مزيان هاك. وها الطائر ديالنا المخلوع، كاين الرئيس المخلوع وكاين الحسون المخلوع. والله الا كثرت الهم كضحك وحق الله. انتم الدراري انا حطيت عليه. الله الا بقاو فيا هاد السيوف اللي طاحو هاد، بحال دابا السلاح ديالو مشى. شتي هما الدراري. يلا الدراري حتى هنا تيسالي الفيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد like و subscribe، واللي ما عجبوش الفيديو غنتيري فيه. كنضحك معكم الدراري. تشاو.